كان توقر أحمد منذ نعومة أظفاره متعلقا بالعلم، فبدأ بتحفيظ القرآن الكريم في مدرسته المحلية، حيث أظهر تفوقا واضحا في مجال الحفظ والنطق الصحيح. لم يكن توفيق طالبا عاديا، كانت له القدرة على الفهم العميق والتفكر. بعد إتمامه لحفيظ القرآن، انتقل إلى المدرسة الثانوية وأكمل الشهادة المتوسطة، حيث أظهر رغبة قوية في الفهم والتحليل. كان لدعمه العائلي ومعلميه دور كبير في تشجيعه ومساعدته على مواصلة المسيرة. بعد إتمامه للمرحلة الثانوية، شرع في دراسة العلوم الإنسانية في مرحلة التعليم الجامعي، حيث حصل على شهادة فنية، وأكمل بعدها دراسات البكالوريوس في الأدب بالعربية والدراسات الإسلامية. تميز توقر في فصوله الدراسية بحماسه واهتمامه بالبحث والاطلاع. استمر في شغفه للعلوم وقرر الالتحاق ببرنامج دراسات الماجستير في العلوم الإسلامية. في هذه المرحلة، تعمق في دراسة الكتب الإسلامية القديمة والحديثة، وكان لديه رفقة من العلماء والدارسين مما زاده معرفة وفهما للاستقلال الفكري والدراسات النقدية. بعد إتمام دراسته، قرر توقر الانتقال إلى مجال التدريس، حيث بدأ بتعليم القرآن والمواد الإسلامية في معهد محلي. سرعان ما توسع نطاق تأثيره ليشمل مؤسسات أكاديمية متعددة. قام بتقديم محاضرات وندوات في الجامعات. كانت رحلة توقر رحلة ملهمة، لم يعتمد فقط على إنجازاته الأكاديمية، بل استخدم معرفته لتوجيه وتعليم الآخرين، مما جعله نموذجاً يحتذى به في مجاله. تجربته تؤكد أهمية الالتزام بالعلم والصبر والإيمان بأهمية الرسالة التي يسعى لتحقيقها في حياته.